اليوم حيكون اول vlog بعمله، فحنروح على مسرحية جورج خباز الجديدة. بشوفكم هناك وبشكركم كتير على الدعم. تشاو. so حاليا عند شمسين، عفوا على الضجة، بس بدنا نتروق وبشوفكم على جورج خباز بالمسرحية. هلا خلص اول مقطع، حنروح نكفي الثاني، في 10 دقايق break. بشوفكم بالبيت. ما في نصور ولا شيء من المسرحية، بعتذر منكم. بشوفكم بالبيت. هلا بعدني جاي من المسرحية، كان شي كتير رائع. بكره حنروح على Centre Mall، يا نعمل تحديات يا نزحلق على الثلج. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اليوم، اول vlog بعمله. يلا تشاو.